ومعنا اليوم في حلقة اليوم من باتشورك ضيفتنا الفنانة فاتي جمالي. السلام عليكم ومرحبا بك. السلام عليكم، مرحبا بك وبالمشاهدين ديال البرنامج. مرحبا بك فاتي. غادي نبداو مع اخر الاعمال ديالك اللي يلاه ساليتي من لو تورناج ديالها، والمسلسل البيوت اسرار. كلمه على هذا المسلسل، القصه ديالو والشخصيه ديالك. هي في الصراحه مازال ما ساليناش، باقا كنصور. غادي نسالي معاك وغادي نرجع للبلاطو باش نصور. فهاد اليامات كنصور جوج مسلسلات، البيوت اسرار اللي هو دراما اجتماعيه، البطل ديالها الممثل محمد خيي، معنا توريا العلوي، سعيد باي، عادل ابا تراب ومجموعه من الفنانين. والمسلسل الثاني هو الماضي لا يموت، الجزء الثاني اللي في هذا الجزء حتى هو غادي يعرف تغيير كبير واضافه ديال ممثلين اللي ما كانوش في الجزء الاول. فوالا في هذه الفتره انا بين هاد جوج ديال لي تورناج. واخا دولينا على الشخصيه ديالك، الدور ديالك في البيوت اسرار فاتي. الوغ في البيوت اسرار عندي شخصيه شويه قبيحه، شويه ما ظريفاش. دونك انسانه اللي عندها هدف باش تطيح واحد الشخص. ما عزيزش عليا بزاف نهضر على الشخصيات اللي كنبغي ندير. كنبغي حتى الجمهور يكتشف العمل ويعرف شكون هذيك الشخصيه ولا جايه، وشنو يبقى هذاك عنصر ديال السسبانس في الموضوع. في انتظار اننا نكتشفوا شخصيات فاتي، نتكلموا على الاشخاص. كنظن انا ومعك الممثل سعيد باي كامراد، اعطينا كلمه في حقه. Alors, camarade, je pense c'est la troisième fois ou la quatrième fois غادي نخدموا ensemble. وخدمنا اوسي ensemble في الجزائر في ولاد الحلال، وكانت اكسبيريونس زوينه. سي فري كو هنا في المسلسل ما كنتلاقاش، ما كنلعبوش ensemble، مي سي توجور ان بليزير باش نخدموا ensemble. اوكي. وبالنسبه للماضي لا يموت، مع من كتخدمي بزاف؟ يعني مع من صورتي لي سيكونس اكثر؟ الوغ مع امين ناجي، مع رشيد الوالي، مع فاطمه خير، شكون اخر؟ وي هادو هما الشخصيات الرئيسيه اللي كان. ودائما فاتي بلا ما نحرقوا بطبيعه الحال الفيلم كما كنقولوا، ولكن عطينا شويه ديال التشويق. عرفنا مؤخرا من خلال لي ريزو سوسيو انه الممثله فاطمه الزهراء بن ناصر كتلتحق بلا ديستريبيسيون والكاستينغ ديال هذا المسلسل الجميل جدا. واش ممكن تزيدينا شي مفاجاه اخرى؟ مفاجأة أخرى ما عرفتش شنو نقول لك على الشخصيات الآخرين، مي نقدر نفيدك على شخصيتي أنا اللي كتبقى هي لا ميم، هذيك الصحفية اللي كتبغي تكتشف أسرار ديال هاد العائلة. هي أون جينيرال هذه خدمتها، مي في هذا الموسم عاود كتبغي تكتشف أسرار جداد اللي غادي يكون عندها تكون عنصر مهم في المسلسل باكتشاف حوايج جديده. اي بي ابري كيف ما قلتي كاينه فاطمه الزهراء بن ناصر، كاينه اوسي معنا كوثر بودراجه في المسلسل، اي بي شخصيات اخرى جديده. احلام زعيمي وسعيد ايتباجه بطبيعه الحال ياك فاتي؟ احلام زعيم وي نفس الناس اللي كانوا معنا في الجزء الاول كاينين في الجزء الثاني، بالاضافه للممثلين اللي التحقوا بالجزء الثاني. كيفاش مولفه انت يا فاتي تخدمي الادوار ديالك؟ واش كتحفظي النص بالضبط كما هو، ولا كتفضلي انك تراجعي نهار قبل تورناج ولا نهار تورناج؟ الوغ انا ما يمكنش نحفظ، ما كنحفظش. اول حاجه كنقرا سيناريو، كنقراه مره وجوج وثلاثه، كنفهم الشخصيه، كنكون الشخصيه، كنشوف كيفاش لي بيرسوناج الاخرين كيشوفوا هذيك الشخصيه باش نقدر نكونها صح. اي بي في لي ريبيت كنخدموا، كنريبيتيو، كنقولها كيف ما كنحسها، كيف ما كيلعبوا عاود معايا لي بيرسوناج الاخرين بلو جو اللي بالنسبه لهم كيناسب الشخصيه ديالهم.
وكنخدموا هكا بهذه الطريقه. الله يعطيك الصحه فاتي، كنتمناو لك النجاح في الادوار ديالك. غادي ناخذوا لو فيراج ديال الغناء، فين وصلتي في الغناء؟ الوغ انا اليوم في الاستوديو عند عاطف زيناشي اللي اكوتي اون بريبار واحد 3 شونسون ان شاء الله. دونك خدامين دابا. اوكي، يكونوا تقريبا في نفس الستيل ديال جوج اغاني ديالك الاولين؟ نو جو بونس كو الوغ الاغنيه الاولى كانت اول عمل ليا. تاني اغنيه سيتي با فريمون، سيتي جوست اون ريبونس، سيتي ان ميساج بلوتو ديال ليا ولاي واحد اللي كيحلم بشي حاجه وباغي يحققها. ما خاصوش يستسلم وخاصو يكمل في احلامه ويحقق كاع هذاك الشيء اللي بغا. ما يهرسوش لي كريتيك، ما يهرسوش شي حد يقول ليه لا ما تقدرش دير هذه. لا، اي واحد بغى يدير شي حاجه يقدر يوصل ليها الا كانت عنده الاراده. دونك لا دوزيام شونسون حتى هي كانت ان ميساج. اي بلوتو في هاد لي 3 شونسون اللي كنخدموا سي بلوتو لقيت لونيفير اللي نقدر نكون فيه، اللي كيشبه ليا واللي هو انا خدامين في هذا الشيء اللي في لونيفير اللي ارتحيت فيه. يعني ممكن نقولوا ان الاغنيه الثانيه افوان جات ردا على الانتقادات، علاش تغني، علاش درتي هذوك الكلمات، علاش ديك الطريقه الى اخره. هي فين كتقول لي انا ممكن نرسم، انا ما نستسلمش، انا نغني ومازال مكمله. ياك فاتي نقدر نغني ونمثل ونرسم وما كاين باس، وغادي نزيد نحلم وما غاديش نستسلم. اي جو بونس اي واحد فينا كيكون عنده عراقيل في حياته وما خاصوش يستسلم. اي واحد غادي يشوف راسو ما خاصوش يستسلم. قبل ما نختموا فاتي ضروري ما نتكلموا على المرضى اللي دازت عليك مؤخرا. كنظن انك دوزتي مرض كوفيد 19. كيفاش دازت عليك هذه التجربه؟ واش انت اليوم بخير وبصحه جيده؟ الوغ دازت صعيبه، المرض ماشي شي حاجه سهله. بقيت 28 يوم في الدار ما خرجتش. واو. مي 2 سمين كانوا قاصحين شويه لا فاتيغ. اي ميم فاش كتبرا كيبقى الواحد فاتيغي، ما كتبقاش صحته كيف كان في الاول. اي بي خاص يعرفوا الناس المرض كاين، وكيف ما كنشوفوا كل نهار كيزيد ويكثر. مي يمكن الحاجه اللي كانت ضحكاتني سي كو كاع الناس كيعيطوا للناس اللي قراب ليا كيسولوهم كيقول لهم شحال خلصوها باش تقول راه فيا كورونا. كيفاش الناس ما استوعبوش كو بصح كاين كورونا. فكيعيطوا للناس المقربين وكيسولوهم كيقولوا الدوله شحال خلصت فاتي زعما كدعاي انك مريضه فيها كورونا. مالوغوزمون هي كتضحك وكتخلع على فوا، حيت كتلقى بان الناس باقيين ما مستوعبينش بان المرض كاين والمرض خطير. اي فوالا. الحمد لله على سلامتك فاتي. كيموتوا بيه بزاف ديال الناس اللي خاص يعرفوا الناس سي كو خاصهم يردوا البال وياخذوا الاحتياطات والله يحفظنا وصافي. دابا المهم لا سونتي ديالك صافا ياك فاتي؟ دابا صافا الحمد لله. ميم سي دي فوا دو طون اوتر كنحس براسي كو كاينه شويه ديال لا فاتيغ. يمكن واش الفيروس عنده تاثير اللي كيبقى من بعد. جو بونس اي ميم حتى دي بيرسون اللي دات فيهم الكوفيد كيقولوا لا ميم شوز. يمكن كتبقى لا فاتيغ ابخي دو طون اوتر، كيحس الواحد براسو ماشي هو هذاك. المهم الحمد لله على سلامتك فاتي، والله ينجي الجميع والله يشافي الجميع. واش الاغاني اللي كتوجدي اليوم وقريبا في الاستوديو غادي يخرجوا كليبات؟ واش هاد الكليبات يكونوا مع سعيد مساريه؟ اكيد غادي يخرجوا كليبات. ما عرفتش واش مع سعيد مساريه اونكور ولا لا. مي ان شاء الله غادي يكون مخرج اللي ماشي مغربي. ما بغيتش نكشف شكون هو دابا. ما تقوليش لنا من دابا فاتي. واكيد مخرجين مغاربه. نو خليها سيربريز ماشي مشكل. خليها سيربريز. مي اعمال زوينه كتبتها انا وعاطف زيناشي وصافي. فاش تخرج فاتي اللي درتو. شوف احنا باقيين كنخدموا فيك كنحاول نسق بين التورناج اللي عندي والاستوديو. اي جيسبر لو بلوتو بوسيبل نخرجوا اول اغنيه. شكرا لك بزاف فاتي اللي كنتي معنا في باتشورك. شكرا لك.